حضي راسك من هاد اربعة الاخطاء الا كنتي كتوجدي العرس ديالك. الخطا الاولاني هو l'heure ديال le début de la soirée. ديما حاولي ديري الوقت ديالك en avance في les invitations. مثلا بغيتي تبداي la soirée ديالك مع 7 العشيه، قولي للناس انهم تما يكونوا مع 4 العشيه، حيت c'est normal ان الناس ديما كيجيو معطلين، وهذا الشيء يقدر يخربق لك le programme كامل ديال la soirée ديالك. الخطا الثاني اللي هو قوة اللبسات. ما عندك ما ديري بهم، خدي ثلاثة ديال اللبسات plus la robe ديال la fin de soirée ولا la robe ديال la pièce montée، يعني la robe blanche. donc خدي اللبسه ديال الدخله، اللبسه ديال الضيافة واللبسه ديال العشاء، وزيدي عليهم la robe de soirée. الحاجة الثالثة هو ما ديريش un plan B بالنسبة للتقلبات ديال الطقس. شوف، الا كنتي دايرة العرس ديالك في l'extérieur، ضروري ومؤكد انك تكوني دايرة un plan de secours في القاعة الداخل، يعني حتى واحد الطوابل، mais انك تقدري ما تقاديهمش مزيان، من المهم انهم يكونوا باش لا قدر الله طرات شي عاصفة ولا طرات الشتاء ولا جا الريح ولا جا الرعد ولا جا العجاج ولا شي حاجه، يكون ديما عندك un plan de secours باش انك تدخلي les invités ديالك وما يخلوكش في الاخر ديال la soirée بوحدك، و parfois يقدروا يمشيو فوقاش العشاء يتعشاو ويمشيو في حالاتهم. والخطا الاخراني اللي غادي نقول لك هو انه في وسط la soirée ما تبقايش تشوفي لا هذه كون درنا لها بحال هكا، لا هذه كنت بغيتها بحال هكا، لا كون غير زدنا هذه، كون غير نقصنا هذه. ما كاينش لاش تفكري في هادشي كامل، ما عنده باش يفيدك. ت concentrer على العرس ديالك انت وراجلك، profiter مزيان من la soirée، profiter من العرس ديالك ومع الصحاب ومع الحباب، هذا هو المهم. ما تنسايش انه وجدنا لك كلشي باش انك توجدي العرس ديالك sans stress، كلشي بلاصة واحدة في التطبيق ديال mariage.io. الله يكمل عليك بخير، ونتلاقاو فيديو جديد.